فاثناء فتره الحمل كتير من السيدات بتشتكي من الم اسفل ظهرها، ومن ضمن اسبابه هو عرق النسا. عرق النسا وانطقيه صح. في الفيديو ده هنعرف كل ما يخص عرق النسا. عرق النسا هو عباره عن الم في العصب الوركي اللي بيبتدي من العمود الفقري من تحت بينزل في الساق، وممكن ينزل في الساق اليمين او في اليسار او ممكن في الاثنين، وده بيحصل لما بيتعرض جزء من العصب للضغط بسبب الغضروف، وده الامر بيسبب التهاب والم في الساق المصاب. عشان كده من اهم اسبابه اول حاجه اصابات الظهر، اصابات والتهاب في العمود الفقري او الاعصاب، انزلاق غضروفي اللي تؤدي الى عرق النسا. في حاجات زي المشاكل الهيكليه، الانحرافات والتوقات في العمود الفقري اللي بتضغط على العصب وبتسبب عرق النسا. من ضمن اسبابه برضه هي الحمل، لان بيحصل تغييرات في الجسم خلال الحمل ممكن تؤدي الى الضغط على الاعصاب وظهور عرق النسا. الاصابات والجراحات زي الاصابات في الظهر او العمود الفقري او الجراحات في هذه المناطق ممكن تسبب عرق النسا. الاعراض: الم حاد في الظهر او الساق، تنميل في الرجل المصابه، احساس بالحرقه او الوغز في الساق، صعوبه في المشي والحركه، الم شديد بيزداد سواء عند السعال او العطس. دلوقتي هنقول بعض الارشادات ازاي نخفف من عرق النسا خصوصا في حملك. ابسط علاج هو انك تنامي على جنبك عكس موضع الالم، فده بيساعد على تخفيف الضغط على العصب، وممكن ترفعي رجليكي على مخدات عاليه. ده جانب انك تشيلي اي حاجه تقيله. قللي الوقوف لفترات طويله، لو كنت بتعاني من الضغط اثناء الوقوف حاولي ترفعي رجل واحده على اي حاجه عندك. بعض الناس كمان بتحس بالراحه من خلال انها تحط كمادات ميه السخنه او البارده على المنطقه المؤلمه. ممكن برضه نستخدم اي مسكن لتخفيف الالم، بس ده بيرجع للدكتور بتاعك. معلش فتره هتعدي وتقوم لنا بالسلامه ان شاء الله.